السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بالف خير وبصحه جيده وان شاء الله يبقاكم هذا الفيديو احسن الاحوال. مرحبا بكم في لاشين ديالي ومرحبا بكم في فيديو جديد. مرحبا للناس اللي عاد التحقوا بالقناه. مرحبا بكم. كنتمنى نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم هكا كيقولوا لي خفيفه ظريفه على قلوبكم. كنتمنى يعجبكم المحتوى ديال القناه ديالي المتواضعه جدا. ما تنساوش انكم تابوناو عندي في لاشين الا كنتو باقي ما مابونينش، واكتيفيو الجرس باش توصلوا بكل جديد، ودعموني بلي لايك ديالكم ولي كومونتير ديالكم. ما تنساوش انكم تبارطاجيو القناه ديالي باش العائله ديالنا تزيد تكبر ان شاء الله. بالنسبه للمحتوى ديال الفيديو ديال اليوم، غادي اول حاجه قبل ما نبدا الفيديو، هذا الفيديو خاص غير بالبنات، فاذا كانوا يعني شي دراري كيتفرجوا في هذا الفيديو هذا كنطلب منكم انكم يعني تخرجوا وسمحوا لي، حيت هذا الفيديو خاص غير يعني بالبنات مندوب باش ينفعكم. فغادي نعطيكم واحد المهله باش تخرجوا من القناه، يعني هذا الفيديو ماشي ديالكم. المهم خرجوا. المهم البنات، بالنسبه المحتوى ديال الفيديو ديال اليوم غادي يكون كيفاش نعتنيو براسنا، يعني في الفتره ديال الحيض، يعني في الفتره ديال الدوره الشهريه. وغادي نتكلموا على يعني داك الوجع اللي كيكون عندنا في ديك المرحله، وغادي نتكلموا يعني كيفاش غادي نعتنيو بالمنطقه الحساسه، يعني في ديك الفتره. فكتكون ديك المنطقه يعني حساسه اكثر، وكتبغي واحد العنايه يعني خاصه في ديك المرحله، يعني فاش كتكون فينا يعني الدوره الشهريه. المهم بالنسبه لي انا نهضر لكم بعدا انا يعني على التجربه ديالي، يعني في هذه الفتره هذه، يعني الوجع اللي كنعاني منه. فبحال كاع البنات، انا في الاول كانت كتجيني زعما عادي، يعني بلا وجع بلا حتى شي حاجه، ولكن المده ديال 6 شهور هذه ولات كتجيني بواحد الوجع خطير البنات. يعني راه ماشي شي وجع خفيف اللي غتشربي ليه الخزامه ولا الزعتر ولا ديري ليه الكينه ولا القويلبه صافي وترجعي نورمال. كنت كنمشي عند فرماسيان كناخذ عنده الكينات بحال هكا باش يخفوا ليا، ولا كناخذ بحال هكا قويلبه كنقول زعما يخفوا، ولكن البنات الموت، يعني كنشوف الموت بعينيا. تخيلوا معايا، صافي كنقول هذه هي الاخره ليا، كنقول صافي غادي نموت. يعني كنوصل حتى للمستعجلات، يعني كتجي تخيلوا معايا كنوصل بعض المرات حتى كتجيب تي طاكسي كتاخذني من قدام الدار وكتديني يعني المستعجلات، نمشي هو الاخر ما كنقدرش نتمشى. كنسول الناس كيقولوا لي داكشي عادي، يعني بما انك باقا بنت فعادي، غير صبري من نهار غادي تزوجي ما غاديش يبقى فيك داك الوجع. او كنقول انا ما يمكنش ولا ما تزوجش، واش انا غنبقى نعاني حياتي كلها هكا كل شهر؟ غير تخيلوا معايا كنتخلع ملي كنحس بليها وكتقرب تجيني، وحق الله العظيم الا كتشدني الخلعه ديال داك الوجع كنقول عاوتاني يا ربي شنو واش هاد المعاناه غادي تبقى؟ واش الا ما تزوجتش انا غادي نبقى نعاني هكا كل شهر خصني نتوجع، كل شهر خصني 200 درهم باش نشد بسي طاكسي باش نمشي للمستعجلات؟ ما يمكنش، يعني بزاف هادشي ما يمكنش. يعني ضروري البنات اللي كيعانيو من هذا المشكل خصهم يبقاو يتزوجوا، ولا ما تزوجوش غيبقاو يعانيو مساكن حياتهم هكا كاملين. المهم عييت نسول الناس، شي كيقول لي شربي القرفه، شي كيقول لي شربي الخزامه، شي كيقول لي شربي الزعتر، شي كيوصيني بالكينات، شي كيقول لي خدي القويلبات، اللي كيقول لي سخني القرعه وديريها في كرشك. وحتى شي حاجه من هذا الشيء ما نفعتني، يعني هذا الشيء كل اللي درته وما نفعتنيش. واللي كتقول لي عاوتاني غا صبري تتزوجي وغادي تفكي. المهم البنات قررت انني ندير شي حل لراسي، قلت هذا الشيء ما يمكنش، خصني نمشي نشوف طبيبه، يعني هي اللي غادي تقول لي شي حل لهذا الشيء اللي عندي. وفعلا داك الشيء اللي درت، مشيت شفت الطبيبه، يعني اخصائيه، يعني الطبيبه ديال النساء اللي كتكون اخصائيه يعني في هذا الشيء هذا. تخيلوا معايا البنات كنتصدم كنلقى عندي تكيس المبيض، وكنلقى عندي يعني الهرمونات مخربقين ليا، باقي عندي واحد التحليله ديال الهرمونات باقي ما درتهاش. قالت لي ضروري خصك انك تمشي ديريها. ولقات عندي يعني التكيس يعني في واحد الجهه، قالت لي جلستي هملتي راسك. قلت لها شنو كاين؟ راه العيالات كيقولوا لي تزوجي، راه كنتسنى نتزوج. قالت لي لا، ما عمرك ما تسمعي الهضره ديال عباد الله، يعني اي حاجه كتضرك في الجسم ديالك خصوصا يعني هاد الشيء راه خطير، يعني ماشي شي حاجه اللي يعني يكون الله يستر. ما مشيتش عند الطبيبه وزدت شويه، يعني غنضطر انني ندير عمليه ولا نوصل لشي مراحل الله يحفظ. يقدر يتكون عندك مرض خايب الله يحفظ، وشحال من حاجه، يكون عندك كونسير في الوالده ولا شحال من حاجه. فالحمد لله يعني انني مشيت يعني قبل ما يفوت الفوت
فالبنات اي وحده منكم يعني كتعاني من الوجع ديال الدوره الشهريه، خصوصا الا كان داك الوجع الخفيف ماشي مشكل، هذه حاجه طبيعيه انه كيجينا داك الوجع خفيف بسبب البرد ولا هذا، كنشربوا الخزامه ولا كنشربوا الزعتر ولا الكينات صافي كيفوتنا، حدو عنده داك ساعه ساعتين ديالو كيفوتنا ولا كيبقى داك الوجع خفيف. اما الا كيجيكم الوجع بحال اللي كيجيني انا بالسخفه وبالردان وبالدوخه وبالاعصاب، كنولي غنتعصب ونهرس يعني وشحال من حاجه، فهنايا ضروري انكم تشوفوا طبيب، ضروري البنات انكم تشوفوا الطبيب وما تهملوش نهائيا صحتكم ولا تسمعوا الهضره ديال العيالات اللي كيقولوا لكم راه حقا تزوجي ولا ما تزوجيش. لا، سيروا شوفوا الطبيب لا يكون عندكم تكيس المبيض كما عندي انا. وهذا التكيس المبيض الا اكتشفتيه يعني في واحد المرحله اللي هي مبكره راه ماشي شي حاجه خطيره، كيمكن ليه انه يتعالج غير بالدوايات. المهم انا خرجت ليا دابا غير بالدوايات، قالت لي مازال يعني كون زدتي شويه كنتي يعني غادي توصلي لديك المرحله الخطيره، ولكن دابا يعني الحمد لله جيتي نقدتي راسك. المهم خرجت ليا الدوايات. وبالنسبه للبنات يعني ملي كتكون فيا انا لي غاغل، مهم يعني كندير كما كيديروا كاع البنات الويزه ديالي، وكنغسل يعني المنطقه بالصابون ديال الحجره، هانتوما البنات بالصابون ديال الحجره هكا وبالماء دافي وكنشف وصافي هادشي اللي كاين. المهم ملي مشيت عند الطبيبه قالت لي يعني في هذه الفتره هذه كيخصنا واحد العنايه خاصه. فاول حاجه البنات يعني منين تكون كتجيكم تقرب تجيكم ماشي تجلسوا حتى تجيكم، حاولوا انكم تدفيو راسكم ما امكن، ما تهملوش يعني التدفئه ديال راسكم، حاولوا انكم تلبسوا التقشر ديالكم، حاولوا انكم تلبسوا يعني بيجامه تكون دافيه مزيان وما تمشاوش بالحفاء البنات. اصلا الحفا راه صعيب، الحفا راه بسبب وانا تكون لي هذا التكيس المبيض بسبب الحفا وبسبب الاهمال اللي كنهمل راسي، كنتمشى حفيانه ما كنديرش التقاشر، كنحيد الحوايج يعني في اي وقت لبس نحيد ما مسوقاش يعني، وعطيت فرصه للبرد يعني بسبب البرد، بسبب يعني التكيس المبيض تكون ليا بسبب البرد، يعني السبب ديالو هو البرد. فالبنات حاولوا انكم يعني ديروا كما عرفتي البرد راه العدو والله القسم بالله العدو. حاولوا انكم تلبسوا البيجامات ديالكم يكونوا مقطنين، حاولوا انكم يعني ما تخليوش البرد منين يدخل لكم، منين تلبسوا ديروا شي ديباردور هكا ولا تيشورت وخشيوه في السروال في الكولون التحتاني وعاد لبسوا عاوتاني سروال اخر. كما كنعرفوا يعني في ديك الفتره كنكونوا حساسات شويه بسبب الهرمونات وهذا، حاولوا انكم يعني تهلاو في راسكم يعني في ديك المرحله، حاولوا انكم ما تعصبوش لانه حتى الاعصاب كيزيد من الوجع، حاولوا انكم ترخاو ما تعصبوش، حاولوا انكم تشربوا شي حاجه سخونه، شربوا اللويزه مزيانه لانها غنيه بالحديد. كما كنعرفوا في ديك المرحله كنفقدوا الكثير من الدم، خصوصا يعني الا كاينين البنات شي اللي كتجيهم مجهده بحالي انا فكنفقدوا الكثير من الدم. حاولوا انكم يعني تاكلوا الاطعمه اللي يعوضوا لينا داك الدم اللي كنفقدوا، بحال الخس بحال المطيشه بحال البربه بحال اللويزه كما قلت لكم غنيه بالحديد بحال لي زيبينار. المهم كاع الاطعمه اللي كيكونوا غنيين بالحديد بحال البنان حتى هو البنات يعني مزيان ملي كتكون فيكم الدوره الشهريه. هادشي البنات، ولبسوا التقاشر ديالكم كما قلت لكم، افرحوا براسكم باش ما تعصبوش يعني، ديروا الخزامه ديروا الزعتر ديروا اللويزه ديروا الفيرني الطفيرات ديالكم، هذيك هي الفرصه يعني ما كتكونش الصله، صبغوا الطفيرات ديالكم ديروا الماكياج شويه يعني باش حتى النفسيه ديالكم تبقى محسنه وما تبقاوش معصبين، رشوا شي ريحه مزيانه. بالنسبه البنات المرحله اللي مهمه بزاف هي المرحله ديال النظافه الشخصيه البنات، النظافه مهمه باش ما تكونش عندنا البكتيريا يعني في ديك الفتره كنعرفوا انه يعني دغيا البكتيريا كتكون عندنا. فانا خرجت لي الطبيبه هذا الصابون هذا، كنتمنى يكون باين لكم حيت كما كتعرفوا راه الاضاءه والو. المهم خرجت لي هذا الصابون هذا، قالت لي تبقاي تغسلي به 2 المرات يعني في النهار، 2 المرات في النهار، غير في هذه الفتره اللي كتكون فيك يعني الدوره الشهريه، تتغسلي به بالليل ملي كتبغي تنعسي وكتنشفي المنطقه مزيان وكدهني هذا الكريم هذا حتى هو خرجته ليا، كدهني هذه البوماده هذه، هذا البنات ريحته غزاله كتحمق.
كدهني هذه حتى هي 2 المرات في النهار. يعني ملي كتبغيو تنعسوا بالليل كتغسلوا المنطقه وكتنشفوها مزيان. ضروري انكم تنشفوها لانه داك الماء هو اللي كيكون لنا البكتيريا الضاره، يعني اللي كدير لنا ديك الريحه اللي ما زويناش وكتخلي البلاصه ملتهبه وكتكحل المنطقه. من بعد ملي كتنشفوا مزيان كديروا هذا الكريم البنات كديروه. وبالنسبه للبنات اللي كتجيكم يعني غير بداك الوجيع الخفيف كنصحكم بهاد القويلبات هادو واعرين البنات. حتى الالم ديال الظهر، حتى الا عندكم الالم ديال الظهر هادو واعرين. هادو كنحماق على هاد القويلبات هادو سبحان الله. غير كديريهم كتحسي حتى بالظهر ديالك ما كتبقاش تضرك، يعني في البلاصه كديري القويلبه كتحسي بالظهر ديالك ما كتبقاش تضرك. حيت انا كنعاني بزاف من الالم ديال الظهر. انا شربت البرد بزاف، يعني هو البرد بزاف هو اللي خرج عليا. والبنات بالنسبه للفوطه الصحيه ديالكم، المهم انا ما غاديش نهضر على الماركه، اي ماركه كتستعملوها نتوما ما نعرف. المهم يعني غير تكون يعني نقيه. المهم غير ما تستعملوش دوك الشراوط، يعني الخراقيس الثوب اللي بغيت نقصد. المهم ما تستعملوش الثوب البنات، لانه الثوب كيخلي البكتيريا تكون عندنا في ديك المنطقه. فهادو ما غاليينش، كيديروا شي درهم الوحده ولا ما نعرف، ما عرفتش شحال كيديروا الباكيه. المهم يعني كل وحده تاخذ على قد الجيب ديالها، يعني غير مره في الشهر، ماشي شي حاجه يعني انك غادي تبغي تقتصدي وتبقى. كاينين البنات اللي كيديروا دوك الفوطات وكيقطعوا كيديروا دوك الثوب. يعني الثوب ما ديروش نهائيا. انا الطبيبه قالت لي الثوب بعدي منه ما ديريش. يمكن لكم ديروا اولويز، ولا تشدوا غير كوشه وتقسموها على 2 وتبقاو يعني ديروها، خصوصا البنات اللي كتجيهم مجهده. كما قلت لكم ضروري انكم تنشفوا المنطقه. كنركز عليها، كنعاودها ونقولها باش تدخل لكم راسكم مزيان. ضروري من تنشاف وضروري من النظافه. ومنين تكونوا البنات تنظفوا المنطقه يعني في ديك الفتره ديال الحيض كتنظفوا من القدام اللور، باش يعني البكتيريا اللي كتكون في اللور ما ترجعش لكم القدام. فضروري انكم تنظفوا من القدام اللور البنات. ثاني حاجه كانت خرجت لي الطبيبه ديال الجلد واحد الكينات، يعني كنشربهم على قبل الا عندي شي ميكروب في الجسم ديالي. وانا دوك الكينات اللي كنشربهم قتلوا لي يعني دوك البكتيريا النافعه اللي كيحميو لينا المنطقه. كما كنعرفوا في المنطقه عندنا بكتيريا ضاره وبكتيريا نافعه. ديك البكتيريا النافعه يعني هي اللي كتحافظ لينا على المنطقه. ملي كتجي ديك البكتيريا الضاره يعني هي اللي كتحارب يعني ديك البكتيريا الضاره. فانا قتلتهم ليا صافي ودارت ليا الحكه. هادشي اللي خلاني انني نمشي عند الطبيبه. ثاني حاجه البنات اللي كتكون عندهم الدوره ما منظماش بحالي انا، هاد الاواخر ولات كتجيني 2 المرات يعني في الشهر، كتجيني عاوتاني معطله باسبوع. فخرجت ليا هاد الكينات هادو، كنتمنى يبانوا لكم. بالنسبه لهادو كينظموا يعني الدوره الشهريه. هانتوما البنات راه كتبت لي هنايا كتحسبي من 16 يعني نهار كتجيك كتحسبي 16 يوم وكتبداي كتاخديهم لمده 25 يوم وكتحبسي وكتسناي حتى تجيك عاوتاني في الشهر الاخر وكتحسبي 16 يوم. يعني من النهار اللي جاتك فيه وانتي كتحسبي 16 يوم حتى نهار 25 يوم عاوتاني وكتحبسي حتى كتجيك عاوتاني يعني 3 ديال الخطرات. يعني كتجيك تتحسبي 16 يوم وكتاخديها مده 25 يوم وانتي غادا هكا المده ديال يعني 3 ديال المرات. هادو البنات خاصين غير بالبنات يعني اللي عندهم الدوره ما منظماش. بالنسبه للبنات اللي كتجيهم بالوجع هادو. وبالنسبه للنظافه راه خرجت ليا هذا زوين بزاف، خصوصا البنات اللي عندهم يعني حساسيه فزوين بزاف. فكنظن هادشي اللي كاين البنات، والنظافه ثم النظافه. وبالنسبه للفوطه الصحيه ديالكم البنات غتبقاو تبدلوها على الاقل 3 المرات في النهار. يعني ما تبقاوش تخليوها مده طويله بزاف باش ما ديرش لكم يعني باش ما دير لكمش البكتيريا في ديك المنطقه. فكما نعرفوا المنطقه حساسه بزاف راه بحال العين. باقي غندير لكم البنات، ما بغيتش دابا نطول في هذا الفيديو، باقي غندير لكم فيديو اخر من مورا هذا وغادي نهضر لكم يعني النصائح اللي عطاتني الطبيبه
التطبيبه ديال كيفاش اننا نهتموا بالمنطقه الحساسه يعني في الايام العاديه. دابا هذا الفيديو خاص بالاعتناء بالمنطقه الحساسه في ايام ديال الحيض او لا ايام ديال الدوره الشهريه. في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نهضروا على الطريقه ديال الاعتناء بالمنطقه الحساسه في الايام العاديه. فكنتمنى البنات الفيديو ديال اليوم يكون فاتكم بزاف. اي تساؤل خليوه ليا في كومونتير. كنتمنى تكونوا استفدتوا، وكنتمنى نكون ما نسيت لكم حتى شي حاجه وفتكم بكاع. كنقلب هنايا لا نكون نسيت شي حاجه ونكون فتكم بكاع المعلومات اللي كنعرف. بالنسبه الى بغيتو نبارطاجي معكم يعني الكينات الاخرين اللي خرجت ليا الطبيبه بالنسبه للبنات اللي عندهم تكيس المبيض، يعني اللي كيعانيو من تكيس المبيض وبغيتوني نشارك معكم الادويه كلهم اللي خرجت ليا الطبيبه، قولوها لي في لي كومونتير، لاني دابا ما شاركتش معكم كلشي. انا شاركت معكم غير ديال التنظيف والكريم اللي كدهنوا به وصافي. وهذا الا كان فيكم شي وجيع خفيف بحال هكا وصافي البنات. والبرد البنات، البرد راه هو اللي كيقهر. البرد الله يحفظ، يعني من بعد كنهاملوا صحتنا، ولكن من بعد كندموا. فالبنات ما تخليوش البرد منين يدخل ليكم، لبسوا مزيان وتكبطوا مزيان وتقاشر دائما البنات، يعني ما تخليوش البرد منين يدخل ليكم. ودائما شربوا شي حاجه سخونه. بالنسبه للدوش البنات كاين اللي كيقول لك لا ما تدوشيش، يعني في ديك الفتره الا كان عندكم الشوفو يعني في الحمام ديالكم، في الدوش ديالكم كان عندكم الشوفو والحمام سخون، فيستحسن انه في الفتره ديال الدوره الشهريه انكم تاخذوا واحد الدوش اللي يكون دافي. بالعكس راه كترخاي، خصوصا الا كان عندكم داك سميتو كديروا فيه الخزامه وكترخاو فيه. اما الا كانت عندكم الطواليط غير بحال هنايا وتبقاي تسخني بالمقارش والقوامل وتدوشي، فمن الاحسن انك في ديك الفتره ما تدوشيش، لانه غادي تعطي فرصه للبرد انه يخرج عليك. فاذا كان عندكم تشوفوا والدوش سخون فيستحسن انكم تدوشوا في ديك الفتره. ما كانش عندكم فما عندكم ما ديروا بالدوش، يعني تدوز ديك 3 ايام ديالها. المهم البنات وصلنا للنهايه ديال الفيديو. كنتمنى تكونوا استفدتوا. كنبغيكم بزاف. شكرا بزاف للدعم ديالكم. ما تنساوش انكم تبارطاجيو القناه، وباي باي عليكم الفيديو الجاي ان شاء الله.